بونجور. بوغ الناس اللي كيسولوا على ماستر واش باقي محلول، دونك مازال ماستر. كاينين بزاف ديال لي فيليير، مي اليوم غنهضروا على فورماسيون في البيولوجي، ماستر في البيولوجي. دونك كاين في الاف بي ديال خريبكا، دونك كنديروا اف بي خريبكا فاكولتي بوليديسيبلينير. ياك فوالا لو سيت هذا كندخلوا له. ابخي هنايا طلعنا ديال ليكونومي غنهضر عليه ابخي، و طلع لنا غنبقاو نتسلقاو الماستر ديال البيولوجي. Voilà. Donc, on a appelé la candidature master écotoxicologie et biotechnologie appliquée. Donc, on a le master master écotoxicologie et biotechnologie appliquée. Les conditions d'admission. L'accès à ce master ouvert à une licence en biologie ou la diplôme reconnu équivalent dans les spécialités biologie, biotechnologie, microbiologie, sciences biomédicales, sciences de l'environnement, biologie et santé. Pour NES ديال l'FST. Par contre, NES ديال l'FP ou la faculté des sciences, donc qu'est-ce qu'on a donc licence à la biologie. Donc les prérequis pédagogiques les tous les modules de biologie et de physiologie. L'animal et végétal, biologie animale, biologie végétale كنقراوها تكونوا قريتوها في الاس 2 جو بونس. Donc la microbiologie générale, il y a biotechnologie ou toxicologie. Donc la procédure de sélection, qu'est-ce qu'on a là الشكل هذا كيكون واحد la sélection sur dossier selon les critères suivants. Donc les notes من S1, donc les mentions, voilà, mentions obtenues au cours des années de licence, mention des semestres, ce qu'on a تكون 12 الفرق. Session d'obtention واش خديتوها في 3 ans ou là bien 4 ans. Il y a un nombre d'années, donc session d'obtention واش في الراتراباج واش في l'ordinaire. Voilà, la candidature كتدار بواحد l'inscription في لو لين و كدار بالديبو ديال الدوسي بيان سور. اغلبيه ديال الماستر كنسلو هاد العام ديبو ديال الدوسي، مي الحمد لله ملي ولا ديبو الدوسي غير بالسكان، مي راه ديجا كان خاصك تدفع لهم الدوسي تصيفطو يا اما باغ لا بوست يا اما تمشي نتا ديبلاصا وديبوزي لهم في لا سكولاريتي عندهم. دونك هنايا بور دوسي كاينه فيه كارت ديدونتيتي ناسيونال، كاين الباك، كاين ليسونس ou bien l'attestation de réussite. هنا بالنسبه للناس اللي عاد خداو الدبلوم ديالهم 2021، دونك كتكون عندهم غير l'attestation de réussite وكيقولوا لك لا راه انا ما عنديش ديبلوم، دونك راه ماشي مشكل كتدفع بلا l'attestation de réussite. هنا يغولفي نوت من الاس 1 حتى الاس 6، اللي ما عندوش لي غولفي يمشي يجيبهم من سكولاريتي. هنايا السي في ديالك فيه لا فوتو، في فوتو ديالك تكون جديده، وفي نيميرو تليفون، في لادريس ايميل ضروري. وكديروا لا بري انسكريبسيون اللي غتكون بدات من 27 حتى لو 6 اكتوبر. دونك حاولوا ما امكن ديروها قبل هاد الساعه هادي، حيت ديما في الدقه الاخرى كيتبلوكا السيت. دونك فوالا لانسكريبسيون ملي كديروها نشوفوا هنا امتى غادي يكون لي ريزولطا. دونك لي ريزولطا ديال البري سيليكسيون ملي غادي يديروا ليتودي لي دوسي غادي تكون في لو 9 اكتوبر. دونك تيست اكري غادي يكون 16 اكتوبر. دونك غادي يكون تيست اكري، واش غيكون ا ديستانس ولا بريزونسيال مازال ما عرفناش، دونك مي غادي يكون تيست اكري. وهنايا لي ريزولطا ديفينيتيف غيكونوا ا بارتير دو 21 اكتوبر. دونك هنا كاينين دي رومارك امبورطون قراهم. توت انفورماسيون انيكزاكت دوسي اي حاجه كانت خاطئه غادي تانولي لا كانديداتور ديالك. وقال لك خاصك ديما دير لا كونسلطاسيون ديال السيت باش تعرف لي موديفيكاسيون اللي يقدروا يوقعوا. دونك البروسيدور ديال ليكزامان بيان ديلي ايتترا، اي حاجه تقدر تبدل. دونك سا اسوري نكون باغ افيشاج. دونك هنا لا كومونيكاسيون ما غاديش تكون يصيفطوا لكم باغ ايميل ولا هذا ولا باغ تليفون، دونك غادي يكون غير في لافيشاج في السيت. دونك الكونتاكت الا كانت شي حاجه كتكونتاكتيو الكورديناتريس ديال الماستر سناء. و فوالا دونك نمشيو نشوفوا ليان دانسكريبسيون كيفاش كتكون لا بري انسكريبسيون. هنايا دونك هنا كتدخل الكنيه ديالك، هنا السميه، هنا الرقم البطاقه الوطنيه، هنا دا نيسونس، هنا الكود ماستر كيكون في الباك الفوق كيكون بادي بكا بواحد الحرف وكيكون فيه 10 ديال لي كاركتير. هنا التليفون، هنا ايميل، هنا لادريس ديالك، هنا ليميل، هنا لا فيل فين كتسكن، سي رو دو باك واش سيونس اكسبيريمونطال، اس في تي، بي سي ايتترا، سيونس مات، ايكونومي ايتترا. مي ليكونومي ما غاديش يكونوا هنايا. لا فيليير لا ليسونس واش سيونس لا في ولا اوتر. دونك سيونس لا في بور الناس اللي غيكونوا في الاف بي. بور الناس ديال بي سي جي كل واحد غتكون عنده سبيسياليتي مختلفه. هنا ليتابليسمون فين خديتيها، هنايا لي نومبر داني اون ليسونس واش 3 ans واش 4 ans. هنا لي نوت ديالك لي اس 1 ايتترا اس 6. je crois ما عرفتش علاش داروا هنا انا
دونك فوالا هنايا كدير النوت ديال اس 1 هنايا كدير امتى فاليديتي الاس 1 الا كنتي فاليديتيها في 2020 غادي دير لهم 2020 فوالا نومبر دو موديول فاليدي ابخي راتراباج شحال واحد خرج لك راتراباج وفاليديتيه في راتراباج دونك ماشي ما فاليديتيه ماشي تكومبونسا دونك فوالا واش انسيان ريجيم الناس اللي كاين عندهم 4 ans قدام نو فوالا جو بونس كو اغلبيه غيكونوا الجديد ماشي ليسانس قديمه هنايا لي رولفي كيتسكاناو جو بونس خصهم يتسكاناو ليميتي في 1 ميجا دونك هنايا تيب اوتوريزي خصهم يكونوا بي دي اف دونك كتمشيو مكتبه سنون غادي تسكانيوهم بديك لابليكاسيون كنسكان و تانسيريوهم هنا السي في افيك فوتو دونك هنايا كياكدوا على سي في افيك فوتو وديجا قالوا لك اي انفورماسيون ماشي هذيك دونك قالوا لك سي في افيك فوتو خاصو يكون افيك فوتو دونك فوالا وكتكونفيرمي لا كانديداتور ديالك